مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لاستقبال ولي العهد المغربي عضو مجلس الوزراء السعودي بقصر الضيافة في الرباط، والذي أعتبره حدثا استثنائيا، خاصة وأنه تم في نهاية سنة 2023، والذي اعتبره العديد من الخبراء بمثابة رسالة قوية أرسلتها المؤسسة الملكية إلى العالم لتذكره من جديد بدور نظام ولاية العهد في تعزيز الاستثناء المغربي في المنطقة. وهذا يدفعنا للتساؤل: لماذا المغرب يعتبر الملكية الوحيدة في شمال أفريقيا القائمة إلى الآن؟ كيف تمكن النظام المغربي من الاستمرار طيلة هذه القرون لدرجة أصبح يعتبر أقدم مملكة مستمرة في العالم العربي؟ وهل نظام ولاية العهد أفضل للمغرب من نظام الانتخابات الغربي؟ وما هي الرسائل التي يريد المغرب إرسالها للعالم من خلال ولي العهد المغربي الشاب الحسن الثالث؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الإنترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المتابعين، خاصة الجدد منكم، بالاشتراك الآن في القناة، لأن اشتراككم مهم لتقدمنا ويساهم في تطوير عملنا. ونعود لموضوع حلقتنا، والذي نستهله بشرح رسالة ولي العهد إلى العالم، حيث حرصت الملكية المغربية على التأكيد على ثنائية الملك وولي العهد، لأنها تمثل استمرارا لقوة الدولة في الزمن الحالي والزمن المستقبلي، والتي تتجسد من خلال وجود القادة التقريريين النوعيين، والذين لا يمكن مقارنتهم حقيقة بالمرشحين في الانتخابات الغربية، لأن أولياء العهد عادة تكونوا في أرقى المدارس وتلقوا تعليما عالي ولديهم حس أمني مهم. وأبسط الأمور أن أغلب الرؤساء الحاليين في العالم يتم ابتزازهم بماضيهم، خاصة في المسائل الجنسية، بينما أمراء المغرب لديهم جهاز كامل لحمايتهم من أجل ضمان سلامة قراراتهم مستقبلا، وأن لا يكونوا خاضعين لابتزازات غربية. كما أن المملكة تمنح للمغرب ميزة المؤسسات التقريرية القوية، وبالتالي مؤسسات الفعل القادرة على قيادة مرحلة الاستيقاظ الجيوسياسي والجيو-اقتصادي حنكة ونجاح. أما الرسالة الثانية التي أراد العقل السياسي المغربي إرسالها إلى من يهمه الأمر تتلخص في التأكيد على أن فرز القادة التقريريين يحتاج إلى تكوين وتهيئة وصقل قبل تنصيبهم في قمة هرم السلطة. لهذا فإن الأنظمة التي تشتغل من خلال ثنائية ولي العهد والملك هي أنظمة تملك حظوظا وافرة من أجل فرز القادة النوعيين والقادة الحكماء والقادة الفاعلين من خلال ميزة التكوين القبلي للقادة. وهنا يتجنب المغرب العديد من الأمور التي يقع فيها بعض الدول العربية التي تعتمد نظاما جمهوريا، حيث تكون القيادات العربية في العادة غير مؤهلة علميا وليس لديها التجربة السياسية الكافية، خاصة الحكام الذين قدموا عبر انقلابات عسكرية، وهؤلاء لا يمتلكون المعرفة اللازمة لقيادة الدولة وتحقيق الأمن القومي والنمو الاقتصادي اللازم. كما أن تجربتهم الدبلوماسية محدودة، ما قد يضيع سنوات من بناء الدولة. وبالنسبة للرسالة الثالثة التي أراد العقل الرسمي إرسالها من خلال صورة ولي العهد في مهمة رسمية، تتمثل في أن وحدها المؤسسة الملكية بإمكانها أن تلعب دورا حارسة الزمان الطويل أو حارسة المعبد، وبالتالي تضمن الاستمرارية والاستقرار من خلال ميزة الملك وولي العهد. وبالتالي فإذا كانت الديمقراطية الغربية تشتغل من خلال ثنائية الرئيس الحالي المنتخب والرئيس المجهول الذي ينتظر الانتخابات القادمة، فإن الملكية تقدم لنا ثنائية الملك وولي العهد أو الملك القادم في مرحلة التكوين والتعليم. وبالتالي هذا الاستقرار في النظام السياسي للبلاد يحفز على الاستثمار. وعندكم مثلا الدولة التونسية، منذ الثورة التونسية منذ سنة 2011 حكم تونس تقريبا 5 رؤساء دولة، وفي هذه السنة يوجد انتخابات رئاسية يمكن أن تأتينا برئيس سادس. وهذا التعدد جعل مخططات الدولة في كل مرة تتغير وأولوياتها تتغير. وهذا المشهد السياسي الذي تشهده تونس من حالة عدم الاستقرار السياسي أدى إلى هروب عديد المستثمرين وتراجع قيمة الدينار والقدرة الشرائية للتونسيين. وهذا مثال حي يمكنكم
التمعن فيه جيدا. كما أن عصر مؤسسات النقاش والجدل قد تراجع وفقد بريقه منذ القرن التاسع عشر والقرن العشرين خاصة، وأن التيارات السياسية في كل بلد أصبحت مختلفة، هذا تيار إسلامي وآخر شيوعي، وهذا رأسمالي وآخر ليبرالي، ما يعني أن أغلب النقاشات ستكون عقيمة نظرا للاختلافات الأيديولوجية الجوهرية بين كل تلك التيارات. ولديكم مثال مرة أخرى، الدولة التونسية في أول 10 سنوات بعد الثورة كان البرلمان التونسي حقيقة بمثابة سيرك مفتوح، يعني الأحزاب دائما تنتهي نقاشاتها بعنف لفظي أو بدني ودون تحقيق أي إنجازات اقتصادية تذكر. كما أن القرن 21 ينتقل بنا من عالم النقاش إلى عالم الفعل، كما أكد على ذلك الباحث إكلينو موريل، وبالتالي النقاشات الفلكلورية ولا زمنها وحل مكانها الفعل. ومثال ذلك الاعتراف الدولي بمغربية الصحراء واسترجاع المغرب حقه التاريخي في هذا الجزء من ترابه، وهذا المكسب التاريخي لن يحلم به أي مغربي لو كان نظامهم يقوم على انتخاب حكامه، لأن التاريخ يخبرنا أن الحكام المنتخبين دائما لديهم ولاءات خارجية وداخلية لمن يمول حملتهم الانتخابية، وحينما يتقلدون السلطة يقومون بأعمال لخدمة داعميهم في المقام الأول والانشغال ببناء حكومة جديدة، وفي بعض الأحيان يمرون لتغيير الدستور أصلا، ما يجعل الدولة دائما مشغولة في مسائل إجرائية، وهذا كان سيجعل المغرب يخسر حقه التاريخي في استرجاع الصحراء، لأن الرئيس المنتخب في المغرب سيكون له شرعية فقط على الحدود التي خلفها الاستعمار، ولا يمكنه المطالبة بأراضي كانت تحت حكم المغرب في الفترة الملكية. وهنا تكمن أهمية الاستمرارية للنظام المخزني في المغرب، لأنه يمتلك الشرعية القانونية لاسترجاع حدوده الحقة التي نص عليها الدستور. بالإضافة إلى هذا، فالتاريخ في القرن 21 سيصنعه بالأساس الأشخاص النوعيون وليس الجماهير والحشود، كما نظر إلى ذلك مفكر النظرية الماركسية، خاصة إذا تحدثنا عن الشعوب المغاربية والتي لا تزال بعيدة عما يعرف بتطبيقات مهمة للنظم الديمقراطية القائمة على الانتخاب. فالانتخاب والديمقراطية يجب أن يكون هنالك شعب واعي، وللأسف في شمال أفريقيا ربع السكان فقراء ونفس النسبة أميون، وحينما نتكلم عن شعب فقير وشعب جاهل وأمي فإن العملية الانتخابية ستفشل، لأن الناس سوف تنساق أمام الوعود الرنانة غير القابلة للتحقيق بسبب جهلها بالأمور السياسية. كما سيسهل رشوة المواطنين الفقراء ببعض الأغطية والمأكولات من أجل ضمان تصويتهم، وهذا سيجعل المرشحين الأغنياء والقادرين على إيهام الناس بتحقيق ثروة ومضاعفة دخلهم عدة مرات من الفوز في الانتخابات، هذا إذا كانت الانتخابات أصلا نزيهة، لأن أغلب الانتخابات العربية مزورة خاصة في الدول ذات الأنظمة العسكرية، وبالتالي سواء كانت المسألة متعلقة بانتخابات نزيهة أو مزورة أو تعلق الأمر برئيس عسكري أو رئيس حزب معين، يبقى النظام الملكي الأفضل للمغرب وللدول العربية عموما باستثناء تونس ولبنان، وسوف آتي إلى شرح هذا في حلقة قادمة. كما أن الهندسة المؤسساتية ومبدأ فصل السلط كما تصوره مونتسكيو لم يصنع للعالم في الحقيقة الأمر إلا القادة المكبلين بمبدأ توازن السلطة ومبدأ السلطة توقف السلطة، والقادة الضعفاء والقادة العاديين، مما دفع بالباحث كارل كوبر إلى القول إن الأنظمة السياسية كما تصورها في القرنين 18 و19 أنتجت لنا القادة الضعفاء والقادة العاجزين والقادة العاديين. وبالتالي أراد العقل الرسمي المغربي التأكيد أن الملكية تمنح للمغرب ميزة المؤسسات التقريرية القوية، وبالتالي مؤسسات الفعل القادرة على قيادة مرحلة الاستيقاظ الجيوسياسي والجيو اقتصادي بحنكة ونجاح. يعني السرعة والفاعلية التي تتميز بها السلطة في المغرب تعتبر أنجع من النظم القائمة على فصل السلط. بلغة أخرى، مسألة بناء ميناء طنجة المتوسط أهم ميناء في أفريقيا والبحر المتوسط، والذي من خلاله تمكن المغرب من توطين صناعة السيارات والطائرات، والذي تم بأمر ملكي، فلو ترك الخيار لقوى أخرى داخل الدولة كان سيتم إعاقة بنائه أو بنائه بمعايير أقل، وهكذا سيضيع على المغرب فرصا ضخمة للنمو. كما أن الأنظمة التي تشتغل من خلال ثنائية ولي العهد والملك
هي أنظمة تمتلك حظوظا وافرة من أجل فرز القادة النوعيين والقادة الحكماء والفاعلين، وأنا أكرر هذا لأن هذا مهم لنهضة أي دولة. وبالتالي التكوين القبلي للقادة بدل تركهم يتعلمون في زمن ممارستهم الحكم أمر مهم، وبالتالي لا يحتاجون لمن يعلمهم في مرحلة الحكم كيف يتكلمون وكيف يفعلون ذلك وكيف يتصرفوا. ولديكم مثال الرئيس الفرنسي الأسبق فرانسوا هولاند، والذي أحرج بلده في عدة مناسبات بسبب عدم معرفته بالبروتوكولات الدولية. ولديكم الصحفيين الفرنسيين اللذان أصدر كتابا يحمل عنوان الرئيس عليه أن لا يقول ذلك، بخصوص حقبة حكم فرانسوا هولاند، والذي فضح في أغلب المواقف المحرجة التي أوقع فيها الرئيس الفرنسي بلاده في تلك الحقبة، كذلك الرئيس الأمريكي جو بايدن وغيره. ومن خلال هذه الرسائل كان العقل الرسمي المغربي يؤكد أن المغرب يتوفر على ما يطلق عليه الاستثناء المغربي، وهي التسمية التي أطلقها مجموعة من الباحثين منهم الباحث الفرنسي جون كلود مارتينيز، وأن العقل الرسمي المغربي اليوم مهتم بشكل كبير بتطوير سلاحه الاستراتيجي المتمثل فيما يطلق عليه الاستثناء المغربي بضلعيه الأساسيين المعتمدين على ثنائية ولي العهد والملك، وتعني وجود ملك قوي مر بمرحلة ولاية العهد، وثاني الملك ولاية العهد، وتعني وجود ملك وكذلك ولي عهد، وبالتالي تعمل على ترسيخ الاستقرار والاستمرارية. وفي هذا السياق تؤكد الجريدة الإسبانية الموندو سنة 2015 في سياق تعليقها على أنشطة ولي العهد المغربي أنه من النادر أن نرى طفلا صغيرا يتعامل مع الملوك والرؤساء بهذه السهولة والعفوية والشجاعة. وبالتالي العقل الرسمي المغربي أراد التأكيد على أن الملكية الدستورية بالمغرب تمتلك ميزة أساسية غير متوفرة في أغلب دول العالم، هي أن الملكية في المغرب محكومة بثنائية مهم، والتي تعمل على شرعنة زمن سياسي قبلي للتعليم والتكوين يطلق عليه زمن ولاية العهد، يخصص لتكوين الملوك قبل جلوسهم على العرش. كما التجارب الدولية في أعرق الديمقراطيات أثبتت لنا أن الانتخابات الرئاسية الأمريكية فتحت الباب على مصراعيها أمام بائع القمصان وربطات العنق هاري ترومان للوصول إلى سلطة الحكم، وفتحت الباب كذلك أمام منتج الفول السوداني جيمي كارتر، وفتحت الباب كذلك لمنعش والمضارب العقاري دونالد ترامب للوصول إلى سادة الحكم دون المرور بأي مرحلة قبلية للتدريب والتعليم والاستئناس بمهام الحكم. أما في فرنسا فحملت الانتخابات الرئاسية البنكي إيمانويل ماكرون إلى الحكم، مما دفع مجموعة من الباحثين إلى التأكيد أن الانتخابات في فرنسا لم تمنح للبلد في أقصى الحالات الإيجابية إلا نموذج الرئيس العادي. أما الانتخابات الأرجنتينية الأخيرة فقد حملت إلى سادة الرئاسة رئيسا يعقد جلسات استشارية مع كلبه، ورئيسا يصنف كلابه بأنهم أحسن الاستراتيجيين في العالم. هل تتخيلون هذا؟ ومن خلال هذه الثنائية المغربية كان العقل الرسمي المغربي يؤكد أنه إذا كان غالبية الشعوب في العالم في مواجهة الأزمات ومواجهة المجهول ترفع شعار أن هناك ربانا في الطائرة، فإن المغاربة في مواجهة المجهول واللا يقين والأزمات يرفعون الشعار المعتمد على ثنائية للطائرة ربان فعلي هو الملك، وهنالك كذلك ربان في مرحلة التعليم والصقل والتدريب وهو ولي العهد. وبالتالي كان العقل الرسمي المغربي يؤكد أن الاستثناء المغربي يعتمد على خاصية أساسية تتمثل في كون المؤسسة الملكية من خلال ثنائية الملك وولي العهد تمثل حارس الزمن الطويل، وأن وحدها الملكية الدستورية بإمكانها أن تربط الزمن السياسي الحالي والمستقبلي من خلال ثنائية الملك وولي العهد، وأن باقي الدول العالم أقصى ما يمكن أن تقدمه هو ثنائية رئيس الدولة المنتخب المجهول، يعني في انتظار الانتخابات القادمة. وبالتالي فإن المؤسسة الملكية بالمغرب كانت ترسل إشارات إلى عالم السياسة وعالم الاقتصاد وعالم المال أنها الوحيدة القادرة على تقديم بوصلة التأمين السياسي والاقتصادي والمالي المفتوحة لمن يريد أن يستثمر بأمان داخل دولة تقودها مؤسسة ملكية تملك ميزة ربط الحاضر بالمستقبل، مما يمكنها من تقديم صورة واضحة عن الجالس على عرش المغرب في الحاضر ومن سيجلس على عرش المغرب في المستقبل، دون الحاجة إلى قراءات الأبراج ولا إلى زيارات العرافات ولا إلى الاطلاع على تحاليل الباحثين المهمين، بل
يكفي متابعة الأنشطة الرسمية لولي العهد المغربي من أجل التعرف صوتا وصورة على الملك المستقبل. كذلك الاستثناء المغربي كان مرتبطا بنوعية المؤسسات الجامعية التي سيستكمل بها ولي العهد تكوينه الجامعي، وهنا وجب التأكيد أن جامعة محمد السادس بابن زرير، وهي مؤسسة جامعية خاصة ونوعية تم إنشاؤها من طرف المكتب الشريف للفوسفات، وهو المؤسسة الاستراتيجية التي تحتل المرتبة الأولى بالمغرب من حيث النتائج والإبداع والتطوير سنة 2017. تعمل من خلال شراكة مع دول متنوعة مثل الولايات المتحدة، النمسا، سويسرا، كندا، الصين، البرازيل، ماليزيا، ألمانيا، إسبانيا، أستراليا، المملكة المتحدة، هولندا وساحل العاج، مما يعني أن ولي العهد المغربي تقرر أن يستكمل تكوينه بجامعة خاصة أنشئت حديثا ولها تعاون دولي نوعي ومميز. والاهتمام النوعي بتكوين ولي العهد لم يقتصر فقط على قرار تسجيله بجامعة مغربية خاصة لها تعاون دولي وتم إنشاؤها حديثا، بل تقرر كذلك أن يستكمل ولي العهد تكوينه الجامعي بجامعة خاصة ذات الولوج المحدود بدل استكمال تكوينه الجامعي بالجامعات ذات الولوج المفتوح، مما يؤكد قناعة العقل الرسمي المغربي بأن المغرب المستقبل هو في حاجة إلى قادة استثنائيين، والقادة الاستثنائيون يصنعون من خلال التكوين الاستثنائي والنوعي خاصة في المجال القانوني والاقتصادي. وهذا ما أكد عليه رئيس الوزراء البريطاني السابق وينستون تشرشل، حيث قال أنه يستطيع فهم كل شيء ولكن الجهل بالاقتصاد يهزه لأنه شيء أساسي في التدبير الحديث للدول. وهنا نستخلص أن العقل الرسمي المغربي كان حريصا على تحديث الاستثناء المغربي المعتمد على ثنائية ولي العهد والملك، وذلك من أجل صنع مغرب جديد ومغرب مستقل يمكنه التقدم في المستقبل ويواكب كل المتغيرات. ولذلك نجد الملكية المغربية الدستورية تتميز بصفة جذرية عن أغلب الملكيات في العالم العربي خاصة في الخليج العربي، وهي تقترب قليلا من الملكية الكويتية لأنها ملكية دستورية، بينما في بقية الملكيات الأخرى لا يوجد أصلا فيهم برلمان وما إلى ذلك من المؤسسات التشريعية التي نعرفها في المغرب، لأن المغرب استطاع أن يأخذ من أي نظام موجود في العالم كل مميزاته وتطويعها من أجل خدمة تقدم ونمو المملكة المغربية. ونرى أن مجلس الشورى أو البرلمانيين في المغرب هو تعبير عن وجود حريات ووجود آراء مختلفة ووجود أشخاص مختلفين يسنون القوانين وما إلى ذلك. صحيح أن هذا لا يخرج عن إطار النظام الملكي ولكنه تشريك لفئات واسعة من الشعب في الحكم حتى لو كان ذلك بطريقة غير مباشرة. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.